السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. هاد الجملة شحال ما قلتها توحشت نقولها، وانتم البنات توحشتوني ولا والو؟ المهم المتتبعات ديالي، الا كنتو توحشتوني عملوا لي شي قليب ولا عملوا لي like باش نعرفكم يعني كتفرجوا الفيديو ديالي وتشجعوني. المهم انا مرة مرة بقى نرمي لكم هكا وصفات اللي كيعجبوني. صراحة ما بقيتش كنصور، ما بقيت زعما كنلوح فيديوهات، راه غبرت عليكم انا عارفه. ان شاء الله بقى نرجع عندكم، نرجع ليكم بشوية بشوية. المهم ما نكثرش الهضره. عندكم بتنجال في الثلاجة جبدوه، غادي نقول لكم اش غديروا به. هنايا انا درت بوتنجاله وحده، الدنجال حنايا كنقولوا له بالريفيه بوتنجال. المهم شدوا واحد الدنجال قطعوه كما بغيتو، غسلوه مسحوه، ومن بعد كتقطعوه ما غليظ ما رقيق، كتقطعوه عادي. بغيتو ديروا على شكل فريت قطعوا على شكل فريت. انا درتو بهاد الطريقة هادي دواور. صراحة هاد الطريقة ديال الدنجال دابا كتصلح في هاد الحرارة اللي جاية. راكو عارفين دابا المغرب ماشي بحال بلجيكا، حنايا راه عندنا الفصول الاربعة، مرة الشتاء مرة البرد مرة الشمس. لذلك هاد الطريقة البنات كتصلح للساندويتشات مع السردين، مع الفريت، مع الفلفله مشوية. هنايا كما شفتوا عملت الملحة فوق الدنجال، ومن بعد عملت له ولا عمرته بالماء، خليته واحد 5 دقائق في داك الماء المملح، حيت فاش كنعملوا هاد الطريقة كيشرب داك الماء، ماشي الماء. المهم البنات ما ديوش عليا، كيشرب داك الملحة. دابا كنخويو داك الماء وكناخذوا واحد ورق المطبخ الكاغيط. المهم كتبقاو تنشفوا بهاد الطريقة البنات، وحيده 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 بجوج الجهات، كتحطوهم فوق شي طبسيل ولا شي خشبه ولا شي حاجة. هاد الطريقة البنات فاش كنعملو في الماء والملحه وعاد كنخويو داك الماء الملحة، داك الدنجال كيبقى مالح زويون. هنايا كناخذ واحد الكاس د الحليب ما يعادل 150 مليلتر، وكنوجدو حتى الدقيق. المهم كنبقاو نغطسو في الحليب ونغطسو في الدقيق وصافي، كنبقاو نديرو بحال هكا ونبقاو نستفو في واحد الطبسيل كما قلت لكم ولا على شي خشيبه. والزيت خصها تكون سخونة قبل ما كنكملوا هاد العملية كاملة. كنكملوا هاد الدنجال كنديروه في الحليب والطحين، كنستفوه كله كنخليوه. صراحة انا كنحماق على القرعة مقلية، الدنجال مقلي، حتى القرعة مقلية تقدروا ديروا نفس الطريقة، وحتى الكلامار انا كنعملو نفس الطريقة. المهم هنايا عملت الزيت سخنت مزيان كما شفتوا، ستفت واحد الكمية. ومن بعد بنتيش على الموسيقى، دابا يجيني عاود شي copyright. انا اصلا القناة ديالي هبطات، دابا غنزيد نهبط اكثر. هنايا كنقلبوه، كتشوفوا واش تحمر، وكتخليوه على حساب يعني على حساب كما بغيتو، واش محمر بزاف ولا شوية. انا هنايا كيعجبني بهاد الطريقة. المهم هانتوما هادشي راه مور ما داز نص ساعة، حيتاش انا جلست كناكل مور ما دازت شي نص ساعة من وجدت هاد الدنجال، غسلت الماعن وجدت كلشي فوق الطبلة، عاد جلست ناكل. وكما قليتو راه باقي هيداك، يعني ما تعجن ما حتى شي حاجة. المهم ننصحكم تجربوه، وممكن ترافقوا معاه العسل، حيت اسبانيا معروفة berenjena con miel كيجي بنين. غير انا اليوم درت البطاطا باللحم والفلفله مشوية ومشهيه الدنجال بهذه الطريقة، يعني بلا عسل، بغيت هكا مالح. ودابا غنقول لكم البنات، اذا عجبكم فيديو عملوا لي like وعملوا لي شي قليب باش نعرفكم وراه تفرجتوا الفيديو، باش ان شاء الله اي وصفه هكا زويونه بحالكم غنشاركها معاكم. ودابا غنقول لكم الجملة المعروفة بها انا، خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله.